الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا بكم أعزائي طلبة الصف السادس العلمي التطبيقي ومحاضرة جديدة من محاضرات الفصل الرابع الكيمياء الكهربائية. موضوعنا لهذا اليوم الموازنة في الوسط الحامضي. بالمحاضرة السابقة أخذنا الموازنة بطريقة نصف التفاعل. اليوم إن شاء الله راح ناخذ محاضرتنا بالوسط الحامضي. طبعا طريقة الموازنة بالوسط الحامضي راح تزداد عدد النقاط اللي أخذناها عن المحاضرة السابقة. بالمحاضرة السابقة أخذنا 5 نقاط لا بأس أنه نراجعها. أولا نقسم المعادلة إلى معادلتين نصفي التفاعل التأكسد والاختزال. ثانيا نوازن أعداد الذرات. 3 نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. 4 نساوي أعداد الإلكترونات. وخامسا نجمع المعادلتين. اليوم الموازنة بالوسط الحامضي راح تزداد عندنا نقطتين عن ما سبق، يعني المجموع راح يصير عندنا 7 خطوات أو 7 نقاط للحل. أولى هاي النقاط أيضا نفس النقطة السابقة، أنه نقسم المعادلة إلى معادلتين نصفي التفاعل. ثانيا نوازن أعداد الذرات عدا الأكسجين والهيدروجين. 3 نوازن أعداد ذرات الأكسجين بإضافة جزيئات H2O بنفس العدد. 4 نوازن أعداد ذرات الهيدروجين بإضافة H الموجب بنفس العدد. 5 نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. 6 نساوي أعداد الإلكترونات. و7 نجمع المعادلتين. مثال رقم 6 بالكتاب: زن المعادلة الآتية بطريقة نصف التفاعل في وسط حامضي، ثم حدد العوامل المؤكسدة والمختزلة طبعا للمعادلة التالية: C2H5OH زائدا MnO4 سالب سهم C2H4O زائدا Mn موجب 2. طبعا عزيز الطالب، من الملاحظ بالنسبة للمواد المتفاعلة عندي مادة عضوية وأخرى غير عضوية، فالأسهل لك أنه تحسب عدد التأكسد للمنغنيز قبل وبعد. المادة العضوية صعب عليك، اتركها حاليا، هذه أسهل وأسرع. طبعا الMn احنا رايدين عدد التأكسد إله زائدا 4 ذرات أكسجين. الأكسجين عدد تأكسده سالب 2، كل الأيون سالب 1. إذا Mn ناقص 8 يساوي سالب 1. Mn يساوي 8 ناقص 1 يساوي موجب 7. بعد التفاعل المنغنيز تحول إلى موجب 2، هذا قل، معناه اختزال. إذا المادة العضوية أصبحت تأكسد، بمعنى المادة العضوية أصبحت أنود، والمنغنيز أو البرمنجانات تحول إلى Mn أصبح قطب اختزال. فإذا راح نقسم المعادلة إلى معادلتين نصفي التفاعل. بالنسبة للتأكسد واللي هو يصبح عامل مختزل، C2H5OH تحول إلى C2H4O. هذا بالنسبة لنصف تفاعل التأكسد واللي هو يعتبر عامل مختزل. C2H5OH تحول إلى C2H4O. بالنسبة للاختزال واللي هو يعتبر عامل مؤكسد، MnO4 سالب تحول إلى Mn موجب 2. النقطة الثانية نوازن أعداد الذرات عدا الأكسجين والهيدروجين. ألاحظ عزيز الطالب بأنه الكربون 2 وهنا 2 موزون، الMn 1 والMn هنا 1 أيضا موزون. إذا هاي الخطوة راح نتركها ما نكتبها بالحل، نعبر إلى الخطوة اللي بعدها. نوازن أعداد ذرات الأكسجين بإضافة جزيئات H2O بنفس العدد. ألاحظ بالمعادلة الأولى عندي ذرة أكسجين واحدة بالمتفاعل وواحدة بالناتج موزون، إذا تنزل هاي المعادلة كما هي. C2H5OH ينطينا C2H4O. نجي للاختزال، عندي 4 أكسجين
بهذا الطرف ماكو، اذا هنا نضيف 4 جزيئات ماء MnO4 سالب، حصل على Mn موجب 2 زائدا 4 H2O. نوازن أعداد ذرات الهيدروجين بإضافة H الموجب بنفس العدد. هنا أنا عندي 5 1 6، هنا عندي 4، الفرق بينهم 2، فراح أضيف لهذا الطرف 2H موجب C2H5OH، راح نحصل على C2H4O زائدا 2H موجب. بمعادلة الاختزال عندي هنا 4 في 2 8H، راح أضيف هنا 8H موجب لهذا الطرف، MnO4 سالب زائد 8H موجب Mn موجب 2 زائدا 4H2O. الخطوة اللي بعدها نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. طبعا عزيزي الطالب، لو نرجع إلى هاي المعادلات، بالنسبة للتفاعل التأكسد هو تفاعل فقدان إلكترونات، أي راح نضيف الإلكترونات على الجهة اليمين، فإذا هذا الطرف راح يكون موزون الشحنات، هذا الطرف شحناته صفر، لازم هذا هم نصفره. ايش قد عندي شحنات؟ 2 في موجب 1 موجب 2، فراح نطرح من عنده شحنتين سالبة، يعني نضيف له الكترونين سالب، فيصير 2 موجب ناقص 2 سالب يصير صفر. فإذا راح يصير عندنا بهذا الشكل C2H5OH نحصل من عنده على C2H4O زائدا 2H موجب زائدا الكترونين. شوف عزيزي، 2 موجب ناقصا 2 سالب او زائدا 2 الكترون سالب، ف 2 موجب 2 سالب صفر، هذا الجزء ايضا صفر، توازن. نجي هنا الى معادله الاختزال. طبعا بالاختزال يعني اكتساب الكترونات، يعني هذا الطرف الايمن موزون، لازم نوازن هذا. شوف عزيزي، 8H موجب يعني 8 شحنات موجبه ناقص 1 يبقى 7، زين عندنا بهذا الطرف 7 شحنات، بهذا الطرف عندي 2، فالفرق بيناتهم هو 5، يعني لازم اضيف لهذا الطرف 5 الكترونات سالبه حتى يتساوي ويا الطرف الثاني. فاذا راح يصير عندنا هنا MnO4 سالب زائدا 8H موجب زائدا 5 الكترون، نحصل على Mn موجب 2 زائدا 4H2O. طبعا الاحظ عزيزي بانه اعداد الالكترونات غير متساويه. شلون نساويهم؟ راح نضرب هاي المعادله ام الالكترونين ب5 وام ال5 ب2، فاذا نساوي اعداد الالكترونات بضرب معادله التأكسد في 5 والاختزال في 2. طيب راح يصير عندنا 5 C2H5OH راح نحصل على 5 C2H4O زائدا 10H موجب زائدا 10 الكترون، 2MnO4 سالب زائدا 16H موجب زائدا 10 الكترون، 2Mn موجب 2 زائدا 8H2O. طبعا نجمع المعادلتين عزيزي الطالب، فراح نحذف 10 الكترون ويا 10 الكترون و10H موجب ويا 10 من هاي ال 16 تبقى 6H موجب. بعد نجمع المتفاعلات مع المتفاعلات والنواتج مع النواتج ونشوف. 5 C2H5OH زائدا 2MnO4 سالب زائدا 6H موجب سهم 5 C2H4O زائدا 2Mn موجب 2
زائدا 8 H2O. طبعا عزيز الطالب احنا هنا لازم نحقق قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة. قانون حفظ المادة يعني عدد الذرات الداخلة قبل التفاعل تساوي عدد الذرات الداخلة أو الخارجة من بعد التفاعل. فخلينا نشوف. عندنا هنا كربون 2 في 5 10. 2 في 5 10 موزون. خلينا نشوف الهيدروجين ذولا 6 في 5 30 و6 36. يعني هنا عندنا 36 H موجب. خلينا نشوف. 4 في 5 هاي 20 وهنا 16 ايضا اصبح 36 H موجب. اذا 36 ب 36 موزون. خلينا نشوف بعد البقيه. نجي على الاو هنا 5 و4 في 2 8 صار عندي 13 او. خلينا نشوف هنا ذولا 5 و8 ايضا 13 او متساويين. 13 او ب 13 او تساوي. مو تقراها 130 هاي 13. نعم. فاذا خلصنا الاكسجين. بعد خلينا نحسب بقيه الذرات اللي موجوده بالتفاعل. عندي Mn 2 وهنا 2 موزون. اذا هنا نتحقق قانون حفظ الماده. خلينا نشوف قانون حفظ الشحنه. عندي كشحنات 2 في سالب 1 سالب 2 وهنا 6 في موجب 1 موجب 6. فراح يطلع عندي موجب 4 مجموع الشحنات اللي موجوده بهذا الطرف. هنا 2 في موجب 2 اذا ايضا راح يطلع عندي موجب 4. اذا هذا السؤال حقق قانوني حفظ الماده وحفظ الشحنه. والآن أعزائي الطلبة مع تمرين رقم 7 بالكتاب، واللي أرجو أنه تنتبه على هذا التمرين، لأن هذا التمرين راح ينطينا بقطب واحد، فلازم تتأكد بأنه هذا القطب الواحد هل هو قطب تأكسد أم قطب اختزال. بعض الطلاب أسمعهم يقولوا لي أستاذ مو أنه قطب واحد يعني هو اختزال. لا مو شرط هو، لأنه بسنة 2017 الدور الثالث جاب سؤال بقطب واحد بوسط حامضي وكان تأكسد، وأنا راح أعطيكم إياه هذا السؤال واجب بيتي في نهاية المحاضرة، وترسلوا لي الجواب على المعرف الخاص بالتليجرام اللي راح أترك لكم إياه في أسفل هذا الفيديو، فانتبه علي يا عزيزي. تمرين رقم 7. زن أنصاف التفاعلات الآتية في وسط حامضي. أولاً NO3 سالب سهم HNO2. ثانياً MnO4 سالب سهم Mn موجب 2. 3 Cr2O7 سالب 2 سهم Cr. لازم نتأكد من عدد تأكسد النيتروجين قبل وبعد بالنسبة للمعادلة الأولى. N زائدا 3O الأكسجين سالب 2 عدد تأكسد إله، والأيون كله شحنته سالب 1. إذا N ناقص 6 يساوي سالب 1. إذا N 6 ناقص 1 موجب 5. خلينا نشوف هنا النيتروجين ايش قد. الهيدروجين موجب 1 والنيتروجين احنا رايدين. عندنا ذرتين اكسجين عدد تأكسد الاكسجين سالب 2 كل المركب 0. اذا موجب 1 زائدا N ناقص 4 يساوي 0. اذا N ناقص 3 يساوي 0. اذا N يساوي موجب 3. فلو تلاحظ عزيزي بانه هنا قل معناه اختزال. لازم نتأكد. طيب طبعا بالحل بالنسبة للقطب الواحد ما عندنا تقسيم المعادلة إلى معادلتين نصفي تفاعل، يعني ما نكتب هاي الخطوة بالحل. نوازن أعداد الذرات عدد الأكسجين والهيدروجين. خلينا نتأكد. عندي عدد ذرات نيتروجين هنا 1 وهنا 1 إذا موزون. هاي الخطوة أيضا ما راح أكتبها أعبرها. نجي إلى نوازن أعداد ذرات الأكسجين بإضافة جزيئات H2O. هنا عندي 3 أكسجين، هنا عندي 2، هي ما موزونة، لازم هنا أضيف H2O وحدة. فراح نبدي بالحل من هاي الخطوة. ف NO3 سالب راح نحصل على HNO2 زائدا H2O. نوازن أعداد ذرات الهيدروجين بإضافة H الموجب بنفس العدد.
هنا أنا عندي وحدة وهنا 2 هيدروجين صاروا 3، يعني لازم أضيف 3 لهذا الطرف. NO3 سالب زائد 3H موجب راح نحصل على HNO2 زائد H2O. الخطوة اللي بعدها الخامسة نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. بما أنه هذا التفاعل اختزال بمعنى أنه لازم نضيف أعداد الإلكترونات إلى المتفاعلات. اكتساب اختزال اكتساب إلكترونات. إذا هذا الطرف موزون، هذا الطرف شحناته صفر، لازم هذا هم نصفره. خلينا نشوف ايش قد عندنا شحنات حتى نصفرها. هنا -1 وهنا -3، حاصل طرحهم -2. حتى اصفرهم لازم نضيف بقدهم شحنات سالبه، يعني نضيف الكترونين. فاذا راح يصير الحل NO3 سالب زائد 3H موجب زائد الكترونين نحصل على HNO2 زائد H2O. طبعا ما عندنا مساواة أعداد إلكترونات ولا عندنا جمع معادلتين لأن هذا قطب واحد. فخلينا نشوف، يفترض أنه هاي المعادلة تحقق قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة. خلينا نشوف قانون حفظ المادة. هنا أنا عندي N وحدة، هنا وحدة موزونة. الO 3، هنا 2 وهنا وحدة 3. الH 3 هذه وحدة وذول 2 3. إذا قانون حفظ المادة متحقق. خلينا نشوف قانون حفظ الشحنة. هنا -1 وهنا -3 وهنا -2. اي ذولا صاروا صفر، هذا الطرف هم صفر. إذا الشحنات موزونة. إذا هذا حقق لي قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة. إذا حلي صحيح. نعم عزيزي، مع النقطة الثانية بالتمرين. MnO4 سالب سهم Mn موجب 2. أيضا راح نحسب عدد التأكسد للمنغنيز قبل وبعد. هنا الMn زائدا 4 أكسجين، الأكسجين -2، عدد التأكسد إلى كل الأيون -1. إذا Mn ناقصا 8 يساوي -1. إذا Mn يساوي 8 ناقص 1 موجب 7. هنا الMn بعد التفاعل أصبح موجب 2. من موجب 7 إلى موجب 2 قل، معناه اختزال. قل معناه اختزال. إذا نمشي بخطوات الحل. نقسم المعادلة، ما عندنا تقسيم معادلة، إذا هاي الخطوة تهمل. نوازن أعداد الذرات على الأكسجين والهيدروجين. ألاحظ أنه هنا عندي Mn وحدة، هنا Mn وحدة. إذا هاي الخطوة موزونة، إذا ما راح نكتبها بالحل. خلينا نشوف الخطوة اللي بعدها. نوازن أعداد ذرات الأكسجين. هنا أنا عندي 4، هنا ماكو. نبدأ من هنا. إذا هنا أنا عندي 4 أكسجين، راح أضيف 4 جزيئات مي لهذا الطرف. فإذا MnO4 سالب نحصل على Mn موجب 2 زائد 4 H2O. هنا صار 4 أكسجين وهنا 4 في 1، 4 توازن. نوازن أعداد ذرات الهيدروجين. 4 في 2 8. راح أضيف هنا 8 H موجب حتى يتوازن. إذا MnO4 سالب زائد 8 H موجب راح نحصل على Mn موجب 2 زائد 4 H2O. الخطوة اللي بعدها نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. طبعا هذا تفاعل اختزال، يعني نضيف الإلكترونات للمتفاعلات. فإذا هاي الجهة موزونة، بمعنى هاي الجهة شحناتها موزونة كاملة. زين، لازم هذا الطرف نوازنه بقد ذاك. خلينا نشوف ايش قد عندنا هنا شحنات. هنا الMn سالب عند -1 وهنا موجب 8، فحاصل طرحهم موجب 7. الفرق بين موجب 7 وموجب 2 5، بمعنى راح اضيف لهذا الطرف 5 الكترونات سالبه حتى يتوازن. فراح يصير الحل بهذا الشكل. MnO4 سالب زائد 8 H موجب زائد 5 الكترون نحصل على Mn موجب 2 زائد 4 H
H2O. طبعا ما عندنا مساواة أعداد الإلكترونات ولا عندنا جمع معادلتين، فيفترض هاي المعادلة تحقق قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة. خلينا نشوف. أن هنا وحدة هنا وحدة، موزون. الأو 4 في 1 4 موزون. الهيدروجين 8 4 في 2 8 موزون. إذا قانون حفظ المادة متحقق. خلينا نشوف قانون حفظ الشحنة. هنا -1 موجب 8 ناقصا 5 دولة -6 موجب 8 موجب 2. هنا أيضا عندي موجب 2. إذا قانون حفظ الشحنة متحقق. إذا الحل صحيح. والآن عزيزي الطالب مع الفرع الثالث بالتمرين. Cr2O7 -2 سهم ينطينا Cr. نحسب عدد تأكسد الكروم قبل وبعد. هنا أنا عندي ذرتين كروم زائدا 7 أكسجين. الأكسجين -2. كل الأيون شحنته -2. هذا. إذا 2Cr 7 في -2 -14 يساوي -2. إذا 2Cr تساوي 14 ناقص 2 تساوي 12. إذا Cr هذه تتقسم على 2 يطلع الكروم موجب 6. هنا الكروم يساوي 0. إذا هذا قل، معناه اختزال. طيب نبدأ بخطوات الحل. نقسم المعادلة إلى معادلتين نصفي تفاعل. ما عندنا هذه لأن هو قطب واحد. الخطوة الثانية نوازن أعداد الذرات على الأكسجين والهيدروجين. ألاحظ أعداد الذرات الكروم هنا 2 بس هنا وحدة. إذا هذه تضرب في 2 حتى تتوازن. إذا نبدأ من هاي الخطوة. Cr2O7 -2 راح نضرب الCr في 2 فيصير عندي 2Cr توازن. نوازن أعداد ذرات الأكسجين بإضافة جزيئات H2O. هنا عندي 7 أكسجين فراح أضيف 7 H2O لهذا الطرف. Cr2O7 -2 راح نحصل على 2Cr زائدا 7 H2O. رابعا نوازن أعداد ذرات الهيدروجين بإضافة H الموجب بنفس العدد. فإذا عزيزي الطالب راح ألاحظ بأنه هنا عندي 7 في 2 14 H. إذا هنا راح أضيف 14 H موجب. Cr2O7 -2 زائدا 14 H موجب نحصل على 2Cr زائدا 7 H2O. طبعا الخطوة اللي بعدها نوازن الشحنات بإضافة الإلكترونات. بما أنه هذا تفاعل اختزال إذا راح نضيف الإلكترونات لهذا الطرف. خلينا نحسب شحناتنا. طبعا هذا الجزء هو موزون وشحناته 0. إذا هذا الطرف لازم يصفر. فعندي هنا -2 شحنات وهنا 14 H موجب. إذا حاصل طرحهم راح يصير موجب 12. فحتى أصفره لازم أضيف 12 شحنة سالبة يعني 12 إلكترون. فإذا Cr2O7 -2 زائدا 14 H موجب زائدا 12 إلكترون سالب نحصل على 2Cr زائدا 7 H2O. يفترض هاي المعادلة بعد ما عندي بعدها مساواة أعداد الإلكترونات ولا جمع معادلتين، فيفترض هذه تكون تحقق قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة. خلينا نشوف. هنا 2 كروم هنا 2 كروم. إذا موزون. عندي الأو 7 في 1 7 14 H موجب 7 في 2 14 موزونة. خلينا نشوف قانون حفظ الشحنة. قانون حفظ الشحنة هنا -2 زائدا 14 H موجب ناقص 12. طبعا حاصل طرحهم 0 وهذا الطرف أيضا 0. إذا الشحنات متساوية وحققنا قانوني حفظ المادة وحفظ الشحنة وحلنا صحيح بالخطوات المطلوبة.